السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في القناه ديالكم عقارات بومكنا. اليوم كيف العاده دائما الجديد، واليوم غادي نتحفكم بواحد الشقه جميله جدا اللي قريبه بزاف للسونتر فيل حمريه 10 دقائق. يعني الموقع المعروف هاد الشقه هذه هو لو دي بارك، وكذلك لابيسين ديال لاراضيم المعروف هنايا بالنسبه لهاد الطريق هذه اللي كاينه. هاد العماره هذه اللي تتوفر على 3 ديال الطوابق كما تتشوفوا هذه هي لونطري، وهاد العماره هذه اللي تتوفر كذلك على الباركينغ ديال الطوموبيل. وكما تشوفوا النقاء ودائما الجوده، وكذلك لا سيكوريتي بالنسبه للزنقه، وعندها مدخل خاص بها بالنسبه لهذه الاقامه هذه. اذا هذه هي الشقه اللي ان شاء الله غادي نعرضوا لكم اليوم. هذه الشقه هذه اللي تتوفر على المساحه اللي في التيتر 79 متر. طبيعه الحال هذه الشقه هذه باش تتمتاز بواحد لا فينيسيو عصريه، وكذلك كما تشوفوا لونطري دائما تنبقاو في واحد الجوده ممتازه بالنسبه لهذه الشقه هذه. بالنسبه كذلك هذه الشقه تتمتاز بواحد الفصاله زويونه، وهي اللي غادي تكتشفوها معنا حاليا في هذا الفيديو هذا. اذا بقاو معنا باش نعطيكم معلومات اكثر على هذه الشقه هذه، ونعطيكم كذلك الثمن، وكذلك باش تشوفوا معايا الفصاله والتفريشه كي جايه مع هذه الشقه هذه. اذا هنايا على لونطري كما تشوفوا دائما واحد الجوده في الخشب، كما تلاحظوا واحد الخشب اللي تبارك الله بواحد الجوده عاليه. وهنايا عندنا على لونطري على اليمين عندنا الكوزينه اللي كما تشوفوا مشاهدينا الكرام متسعه، فيها البلاكارات الفوق والتحت كما تلاحظوا، حتى البلاكارات بواحد الجوده ممتازه. بالنسبه الا لاحظتوا معايا مشاهدينا الكرام البلاكارات عود. واذا عندنا لتحت والفوق بالنسبه للبلاكارات، وهنا عندنا واحد ليسباس اللي تيبقى كور. الا لاحظتوا مشاهدينا الكرام ممكن هنا الانسان يستغل هاد لاكور ويغطيه، وممكن يحتاج ليسباس كتير هنايا بالنسبه للشقه، كما هاد الجار هذا اللي غطاه هنايا كما تتشوفوا. اذا دائما تيبقى لكم الاختيار بالنسبه للناس اللي ربما تكتب لهم هاد الشقه هذه، وربما انهم يقتنيوها. وكما تلاحظوا دائما واحد الجوده، واحد لا فينيسيون ممتازه كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام، بالبلاكارات لتحت والفوق واتساع. وكاينه طبيله مونجي اللي كاينه في الوسط اللي تلاحظوا كاين شويه ديال الاتساع. تيبقى لنا هذا الكولوار هذا متسع هنا مشاهدينا الكرام، وكما تلاحظوا لا فينيسيون كلها ممتازه بلي سيبوت، وكذلك لا فينيسيون كما تنوعدكم بيضاء. كما تلاحظوا دائما هذيك لا فينيسيون ديك اللمسه البيضاء تتعطي واحد النظره جميله بالنسبه للشقق، وهذه من بين الشقق الجميله اللي معروضه حاليا في القناه ديالكم عقارات بومكنا. كما ذكرت مشاهدينا الكرام التيتر 79 متر. اذا تنهضروا على المساحه ديال التيتر ماشي المساحه الاجماليه. وإلا لاحظتوا هنا مشاهدينا الكرام عندنا صالون تبارك الله اللي مفرش على حقه وطريقه كما تلاحظوا. كذلك كما تشوفوا البلافو راه ممتاز وعصري، دائما تنبقاو في العصري ما مصارجيش بزاف. وكذلك هنايا الى لاحظتوا معايا ان كاينه واحد الجليسه قبالته اللي كما تشوفوا دائما الحاجه اللي تنصورها لكم مفرشه تتعطي واحد النظره وواحد الجماليه للشقه، وخصوصا الا كان شي تفريشه بحال هذه زوينه على حقها وطريقها. اذا هنا دائما تبقى بواحد لاكاليتي ممتازه كما تشاهدوا. وبالنسبه لهاد الشقه راه عندنا كويزين بلا كور ديالها، عندنا صالون قبالته هاد الجليسه هادي او هاد لو هذا كما تشوفوا، وعندنا جوج غرف وطواليت او دوش. جوج غرف، الغرفه الاولى هي هذه مشاهدينا الكرام. الغرفه تتمتاز انها كما تلاحظوا ناموسيه طباليت دو نوي، وكذلك كاين الكوافوز زائد بلاكار. وكما تشوفوا راه هاز تبارك الله هاد البيت، هاد بيت النعاس اللي بيت النعاس راه كبير بمساحه كبيره. اذا هنا مشاهدينا الكرام غادي تشوفوا معايا كذلك الغرفه الثانيه. الغرفه الثانيه مشاهدينا الكرام هي هذه. الاطلاله ديال الشرجم ديالها هو اللي تيطلع على لاكور كما تشوفوا. هذه كما تنقولوا حنايا غرفه ديال الوليدات، كما تشوفوا حتى هي تبارك الله هازه كما متسعه وهازه كما تشوفوا هنايا بلاكار. اذا هذه تتبقى غرفه ديال الوليدات. وهنايا عندنا طواليت ودوش بطبيعه الحال. هنايا مشاهدينا الكرام عندنا الطواليت والدوش كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام. اذا دائما تنبقاو في واحد لاكاليتي زوينه، واحد لاكاليتي ديال واحد لا فينيسيون اللي ممتازه، لا بالنسبه لي طواليت ودوش، لا بالنسبه للكوزينه، ولا بالنسبه للصباغه والبلافون كذلك الجليج. كما هنايا تشوفوا معايا هنايا راه كاين الدوش، هنايا البارتيه ديال الدوش، وكذلك هانتوما تشوفوا الطواليت روميه زائد الفاسك ديالها. اذا هاد الشقه مشاهدينا الكرام اللي تتمتاز بمساحه 79 تيتر
وكذلك تتمتاز بواحد الفصاله زويونه في واحد الموقع لو دي بارك، وموقع اللي حدا لاراضيم اللي معروف لا بيسين ديال لاراضيم في طريق، يعني الطريق الوطنيه اللي تديك مثلا الا تطلعك مثلا الطريق الخرجه ديال اكوراي، ولا مثلا تتمشي مثلا الطريق ديال فاس. وكذلك هاد البلاصه راه معروفه عند جميع المكانسه. وكذلك هاد الشقه تتوفر على اما تباع بالفراش ديالها اما بلا فراش. بالنسبه لبلا فراش راه 48 مليون وقابل للنقاش. وبالنسبه للفراش، الناس اللي بغات الفراش راه تيبقى مفتوح على حساب مالين هاد الشقه هادي. ديك الساعه الانسان الا عشق هاد الفراش راه ممكن يبيعوا لهم ويجلسوا معاه في الطبله، وديك الساعه تكون الامور بجديه ووضوح. اذا هنا مشاهدينا الكرام قدمنا لكم واحد العرض ممتاز ديال واحد الشقه اللي تتمتاز بواحد لا فينيسيون جميله، فيها جوج غرف، مساحه اللي شفتوا معنا، فيها طواليت او دوش، وكذلك فيها بيت نعاس اللي الاطلاله ديالو على برا زائد الصالون. وعندنا الكوزينه اللي فيها لاكور زائد يعني هذاك ليسباس اللي ممكن الانسان يستغلو ربما ويغطي كما وريتكم في الفيديو. اذا الثمن قابل للنقاش بالنسبه ل 48. وبالنسبه للاثاث وهاد لي زاكسيسوار كامل اللي شفتوهم داخل الشقه راه ممكن الانسان يشريهم خصوصا مباشره مع مولة الدار او مول الملك. مشاهدينا الكرام، اذا دمتم في رعايه الله. نتلاقاو في فرد جديد على القناه ديالكم مع قناه بنكنا. الناس اللي انتريسي اتصلوا بنا، حنا فران الاشاره ديالكم في اي وقيته، ومرحبا بالجميع.